حظنا مو حلو، نبى مروة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم مشاهدينا لهذا اليوم؟ اليوم معانا مقطع تسالي أحلى عالم، وتحت بإذن الله راح تكون هذه الأرقام، اتصلوا عليهم دائما. ترى أنا دائما اتصل عليهم، واليوم سبت لكم مشهد بإذن الله ما اتصلت عليهم اليوم عشانكم انتوا، وعشان أوريكم مشاهدهم حلوة ولا ما حلوة، واللي ما شافوها بإذن الله لما يدخلوا على اليوتيوب يشوفوها. وأبغى لايك، 1000 لايك. عندي أحلى أودي، شفتوه؟